هذا زرعنا اشتعل راح. هذا منين نجيب احنا التعويض؟ احنا فلح باين حظنا، ما عندنا لا مضموم ولا عندنا، منين نجيب احنا؟ انت لا تسوي صناعة وش تريد نعطيك، واذا سويت صناعة نلعن والديك.